الله أكبر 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 لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. الحمد لله الذي وفق عباده المؤمنين لصيام رمضان وقيامه وشرع لهم عيد الفطر فرحا وسرورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. لا بد لليل أن ينجلي ولا بد للقيد أن ينكسر. عيد بأي حال عدت يا عيد، لقد عاد العيد بالنصر المؤزر وبالفتح العظيم. أول عيد يمر علينا بلا بشار، بلا زنازين تبتلع الأبرياء، بلا خوف يخنق فرحة اللقاء. أول عيد لا نخشى فيه أن نعايد من نحب ولا نهمس فيه بكلمات التهنئة خوفاً من العيون المتربصة. أول عيد يجتمع فيه شباب البلدة لا يفرقهم القمع ولا تكسرهم السجون، بل يوحدهم الأمل وتجمعهم غاية سامية ومستقبل يصنعوه بأيديهم. حنين قلبي لأرض الشام يحييني، وحبها نبض قلبي في شراييني. وفي الشآم بيوت الله عامرة وأهلها قمة بالرفق واللين. وسألت الله أمناً للشآم ضحى وشربة من مياه النصر يسقيني. واجعل إلهي رحى الموت للظلام دائرة من ذبحوا طفل شام بالسكاكين. لقد علمتنا ماضيات الأيام أن جبر الله تبارك وتعالى كبير، وأن عطاءه جل جلاله كثير، وعطاؤه سبحانه وتعالى بالجملة. ففي أيام قلائل هدم الله سبحانه وتعالى كياناً جثم على صدورنا نصف قرن من الزمان. وما كان عطاء ربك محظوراً، وتشاء أنت من البشائر قطرة، ويشاء ربك أن يغيثك بالمطر، وتشاء من الأماني نجمة، ويشاء ربك أن يناولك القمر، وتشاء أنت من الحياة غنيمة، ويشاء ربك أن يسوق لك الدرر. لماذا كل هذا الفرح بفتح الشام؟ لأنها أرض الله المباركة التي بارك الله عز وجل نواحيها، إذ قال: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. وقال: ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. إنها الأرض التي قال فيها سيد الأنام: عليك بالشام فإنها خيرة الله من أرضه، يجبي إليها خيرته من عباده. هي الأرض التي دعا لها النبي صلى الله عليه وسلم حين قال: اللهم بارك لنا في شامنا وفي يمننا. وقال صلى الله عليه وسلم في حديث زيد بن ثابت قال: يا طوبى للشام يا طوبى للشام. قلت: يا رسول الله، ما بال الشام؟ قال: الملائكة باسطوا أجنحتها على الشام. ويقول صلى الله عليه وسلم: فإن الله توكل لي بالشام وأهله، ألا إن عقر دار المؤمنين الشام. سلام من صبا بردا أرق، ودمع لا يكفكف يا دمشق. جزاكم ذو الجلال بني دمشق، وعز الشرق أوله دمشق. لماذا لا نفرح للشام؟
لماذا نفرح للشام؟ لأنها درة الدنيا وشامة العالم، بلاد العلماء ومهد الأولياء ومهاجر الصلحاء ومرقد الأصفياء. اخلع نعالك قبل دوس ترابها، فتراب حمص من رفات رجالها. اخلع نعالك قبل دوس ترابها، فتراب حمصا من رفات رجالها. بلاد العلم والعلماء ومهد المفكرين وقبلة الأدباء، جنة الدنيا وغصنها الرطيب وفردوسها المعجل. قرأت مجدك في قلبي وفي الكتب، شآم ما المجد أنت المجد لم يغب. يا شآم يا شامة الدنيا ووردتها، يا من بحسنك أوجعت الأزاميل. وددت لو زرعوني فيك مئذنة أو علقوني على الأبواب قنديلا. يا شام إن كنت أخفي ما أكابده، فأجمل الحب حب بعد ما قيل. للذين يستكثرون علينا فرحنا بنصر الشام، وما لنا ألا نفرح بنصر الشام بعد أن صبرنا صبرا طويلا ممتدا، ولكن فرج الله كان عجيبا. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.